الحكم، انا كنتابع البطولة المغربيه، وعندي فيها واحد زعما ما عنديش واحد la préférence في شي équipe ولا شي حاجه، ولكن كنشوف، انا كنحضي les arbitres. كما قلت السي زكي، كاين اشكال، سوء النيه. ما تنهضرش انا على سوء النيه، داكشي كيبقى كما قلت. حنا كنقولوا في التحكيم on juge l'acte، on juge pas l'intention. حنا كنشوفوا اشنو دار الحكم في المقابلة ديالو، كان évaluer وه على داك الشيء اللي عنده في المقابله. الملاحظ اللي عندي هو انه المستوى ديال التحكيم في المغرب لا يرقى للمستوى ديال التنافسية اللي كاين بين الفرق. انا ماشي كنطعن في الحكام المغاربة في الكفاءة ديالهم، لا بالعكس، عندي اصدقاء ديالي وعندي كنتذاكروا وكنهضروا، ولكن كاين واحد الاشكاليه. وغادي نبدا معك السي زكي من le recrutement exactement، كيفاش انا ولجت للتحكيم. انا غادي نبدا نتقاسم معكم التجربة ديالي. التحكيم اولا كيتختار بدايه، خصك بعدا الحكم ما يفوتش في البداية ديال المسار ديالو التحكيمي ما بين ما يفوتش على اقصى تقدير 18 19 سنه. خصو يكون بدا l'arbitrage، يدخل l'école d'arbitrage. شنو هما les critères اللي كيطلبوا باش يكون حكم؟ خص يكون اولا وقبل كل شيء un pratiquant ديال داك le sport، لعبو، كيلعب ديك الرياضه. خصو يكون دابا بحال دابا في ال foot، خصنا نجيبو les footballeurs اللي دازو في l'école، لعب minime، cadet، junior. ما شاف راسو ما غيكونش مزيان بزاف في ال côté technique ولا le jeu ولا هذا، كيمشي كي orienter و l'arbitrage. هذه الحالة الاولى. الحاجة الثانيه، ما يمكنش انت تحسب اللعابه في le terrain وانت ما لعبش داك le sport. الحاجة الثانية انه على صعيد العصب، انا سولت الاصدقاء ديالي في المغرب، على صعيد المركزي ربما كاين مجهود كبير، ولكن على صعيد العصب راه ما كاينش شي مجهود كبير. ما كاينش ناس متخصصين تقنيين اللي بحال هنا في فرنسا كيديروهم، راه كيحطوا لك هنايا des experts au niveau ديال les ligues باش كيختاروا وي sélectionner و les meilleurs، la crème ديال هذوك. دابا ندوزو للمسالة ديال وصلنا le stade ديال انه كيلعب وهذا. دابا نمشي معاك السي زكي le haut niveau. دابا le haut niveau، l'arbitre باش يمشي le haut niveau، كما قال واحد الاخ يمكن سبقني في التدخل، انه راه ما كيدخلش غير le critère ديال la technicité ولا شنو هما القرارات اللي غادي ياخذ في اي وقت ولا غير ذلك. كيدخلوا d'autres facteurs اللي هما انا كيبان ليا زعما في المغرب اللي تينقص بزاف الحكام ديالنا. راه كنعرف بانه القانون ضابطينه، كنعرف بانه كيديروا معاهم les vidéoconférences، le visionnage de vidéo، les séquences وداكشي، ولكن شنو اللي تينقصهم هو la préparation mentale. لان ذكرت السي زكي واحد المسالة قبيله، هي la concentration، التركيز. خصك تعرف راه les statistiques ديال القرارات اللي كيكونوا خاطئين.